ودي المحاولة الثالثة لتصوير الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. So if you haven't realized, this is attempt number 3 in taking the video. This video is in Arabic. So if you haven't already, you can click on CC, the closed captions in the video down below, and you can watch the video with the translation of the video. So يلا بينا، يلا نبدأ، وإن شاء الله ربنا يسهل كده ونعرف نعمل فيديو على بعض، عشان أنا زهقت. طيب الفيديو ده كنت عايز أتكلم فيه عن الإحصائيات، وهل تقدر إنك تكون رأي في كرة القدم باستخدام الإحصائيات؟ علشان خلينا نكون واضحين، واحد زي مهتم بالكورة وعايز يتفرج على كورة على قد ما يقدر، تمام، بس مستحيل تتفرج على كل الدوريات اللي في الدنيا، وصعب جدا جدا تتفرج على مثلا ماتشات في الدوريات الخمسة الكبرى في اسبوع واحد، وصعب انك حتى لو انت بتتفرج على دوري معين، يعني انا حتى ما بلاقيش الوقت ان انا اتفرج على كل ماتشات الدوري الانجليزي، مستحيل. في فرق، يعني مثلا في اول فيديو عملته خالص كنت بعد 10 اسابيع او كده من بداية الدوري، هتلاقي الفيديو في الفيديوهات بتاعتي، ممكن تروح على القناه وتتفرج على الفيديو لو عايز. هتلاقي ان انا مدي درجه لكل فريق بحسب مستواهم في ال10 اسابيع الاولانيين دول. Leicester City I give a B+ because while the wins have been really impressive, their defeats have been on the whole really disappointing. But B+, therefore they should be competing for Europe absolutely fine. طب انا عملت كده ازاي؟ لان من صعب جدا انك تكون رأي عن فرق انت ما بتتفرجش عليها، صح؟ قمت عامل ايه؟ قمت رايح على النت وبصيت على احصائيات وبصيت على ماتشات الفريق رقميا. Defensively, they're actually up there. They're 1, 2, 3, 4, 5th in terms of goals conceded, and in terms of expected goals against. They're pretty much mid-table. قدرت من خلالها ان انا اكون رأي، يعني رأي عام. طبعا فيديو مدته نص ساعة بيتكلم عن كل الفرق ال20 بتوع البريمير ليج، صعب انك تقول تفاصيل عنها اصلا. طب بس طبعا الواحد بيحاول يكون رأي شامل على قد ما يقدر، بس يعني نزيه وبيقول نقط ليها وزن وليها معنى. طيب انا حبيت النهارده ان انا اعمل النقطة اللي انا عايز اعملها النهارده، بان انا اتكلم عن مدافع بيلعب في ليل، عنده 21 سنة، وليفربول يقال ان هم مهتمين ان هم يشتروه. اسمه سفين بوتمان. ده مدافع انا ما كنتش اتفرجت عليه قبل كده، ما كنتش سمعت عنه قبل كده، ما اعرفش عنه حاجة، وعايز اعرف طب هو ده اصلا هينفع ليفربول ولا لا، وهل الكلام ده ليه وزن ولا ليه اي معنى ولا لا، وهل هو هيناسب ليفربول اصلا ولا لا. قمت داخل في يوم من الايام على الموقع المحترم المسمى بتويتر، لقيت التويته دي طلعت في وشي، ودي تويته بتقارن بين سفين بوتمان وفيرجيل فان دايك. سفين بوتمان بيعمل حاجات احسن من فيرجيل فان دايك، واضح ان بوتمان ده حد بقى يعني يتبص عليه. قلت بس انا هروح على سفين بوتمان ده وابص عليه وافصصه واكون راي عنه واشوف هل هو هينفع لليفربول ولا لا بناء على الارقام. حلو، قمنا فاتحين المقال علشان نقرا كده هم بيقولوا ايه عن سفين بوتمان وايه اللي بيحصل. فلقيت كلام حلو كده عن ان سكواوكا هم اللي نزلوا الاحصائيات دي. هم بيقولوا ان هو واحد من احسن المدافعين في الدوري الفرنسي، وكسب اكتر من 65% من الكور الهوائيه، وبيعمل ارقام خياليه في الصراعات ال50-50. وبعدين لقيت التويته دي، وقفت. من حيث الصراعات على الكوره، في 396 لعيب تصارعوا على كرة القدم. سفين بوتمان هو احسن واحد في ال 396 لعيب دول. انك تكسب حوالي 75%، حوالي 3/4 الكور اللي انت بتصارع عليها، ده يدل على حاجتين: انك قوي جدا جدا جدا، وانك مدافع رائع رائع رائع. تمام، نزلت تحت شويه لقيت ان المدرب بيلعب بخط دفاعي لا عالي ولا واطي، لانه بيلعب حد عنده 37 سنه اسمه جوزيف فونتي، بالمناسبه كان بيلعب في ساوثهامبتون. فخط دفاعهم لا عالي ولا واطي، بس اللي بيحصل ان سفين بوتمان هو المدافع اللي بيلعب دور فيرجيل فان دايك في ليل، لان جوزيف فونتي بيستنى ورا، وسفين بوتمان هو اللي بيضغط عالي، يعني ساعات بيضغط عند نص الملعب.
ما عندوش مشكله ان هو يطلع لحد نص الملعب ويكسب الكوره، بس انتشاره الدفاعي حلو. بس في مشكله واحده، ان هو بيلعب على ناحيه الشمال، بس فيرجيل فان دايك هو اللي بيلعب على ناحيه الشمال في ليفربول. طب ايه حل الموضوع ده؟ طب ما انت عادي، ما انت ممكن تجيب فيرجيل فان دايك على ناحيه اليمين وسفين بوتمان على ناحيه الشمال. حتى لو جبت سفين بوتمان ممكن تلاعب بوتمان ورا فان دايك مع فان دايك. لو فان دايك اتصاب تنزل بوتمان. لو فان دايك عايز يرتاح نزل بوتمان. يعني مش هتضطر انك تلعب بفيرجيل فان دايك وهو عنده كسر في القفص الصدري تاني. ايوه فيرجيل فان دايك لعب عدد من الماتشات في موسم 2018 19 بكسر في القفص الصدري حرفيا. او مش هتضطر بقى تعتمد على ناثانيال فيليبس اللي كان بيلعب في شتوتجارت في الدرجه الثانيه في المانيا، ولا ريس ويليامز اللي كان بيلعب في الدرجه الخامسه. قمنا رايحين بقى اف بي رف، جبت سفين بوتمان وقارنته بين فيرجيل فان دايك وجو جوميز وجول ماتيب. بس اللي انا عملته حاجتين، انا جبت فان دايك وجوميز وماتيب من الموسم اللي فات علشان سببين. السبب الاول ان فيرجيل فان دايك هو اللي بيلعب كل الماتشات، وجنبه هيبقى جو جوميز او جو ماتيب، واكيد لو بوتمان جه يبقى هيلعب جنب فان دايك. والحاجه التانية ان محدش في فان دايك او ماتيب او جوميز لعب قدر ماتشات كفايه ان انا اقدر اصلا احكم عليهم في الموسم ده. يعني فان دايك لعب 5 أو 6 ماتشات، جوميز لعب عدد قدهم بالظبط لحد ما اتصاب، وجول ماتيب بسم الله ما شاء الله يعني بيلعب ماتش ويتساب 10. تمام يا دنيا تمام. وفي كل الاحصائيات اللي انا عايز اجيبها قمت دايس على بير 90، يعني على مدار 90 دقيقه. كان في كذا حاجه من وجهه نظري انا شايف ان المفروض تبقى في مدافع بتاع ليفربول علشان يقدر يلعب. يعني مثلا الباصات اللي المدافع بيلعبها سواء فان دايك او جوميز او بوتمان او ماتيب، ولما اقول كلمه المدافع في الجزء ده من الفيديو يبقى اعني واحد من الاربعه دول. هل بيلعب باصات قصيره ولا بيحاول يمشي الكره قدام؟ المسافه دي في الاحصائيه دي بالذات مش معناها ان الكره بتتلعب مسافه قد ايه بس، لا هي بتتلعب مسافه قد ايه للجون للمرمى المنافس. ولقيت ان سفين بوتمان الفرق بينه وبين جوميز قليل جدا واحسن من جول ماتيب، فهو بين الاثنين، فمعناه ان هو ممكن يلعب مكان واحد من الاثنين ويؤدي نفس الدور. البساطة القصيرة اللي سفين بوتمان حاول يكملها قد ايه، طلع في المركز الثاني. المتوسطة يعني اللي طولها 15 ل 30 ياردة قد ايه، هو في المركز الرابع بس مش بفرق كبير عن جو ماتيب. وفي البساطة الطويلة البساط اللي كملها قد ايه، فهو في المركز الثالث برضه. فنقدر نقول من البساط ان هو يقدر يلعب بطريقة لعب باسلوب لعب ليفربول من حيث هجوميا بناء الهجمة هيبقى عامل ازاي. طيب هل الضغوطات على الفريق المنافس، عشان دي حاجة قلنا انها مهمة جدا في طريقة دفاع ليفربول واستخلاص الكورة تاني وبناء الهجمة من اول وجديد. لقيت ان سفين بوتمان بيضغط في التلت الدفاعي بتاع فريقه عدد مرات مقرب جدا لجو ماتيب وجو جوميز. طب بعيد عن فيرجيل فان دايك ليه؟ لان فيرجيل فان دايك بيضغط اكتر من سفين بوتمان وجو ماتيب وجو جوميز في التلت الاخراني من الملعب. وفي تلت الملعب زي التلت الدفاعي، التلت التاني بند اللي هو نص الملعب نفس القصة بتاعة التلت الدفاعي، لان فان دايك هو اللي هيبقى بيضغط عالي، جوميز او ماتيب، او في الحالة الثالثة لو اشترينا بوتمان يبقى بوتمان هو اللي هيفضل وفان دايك هو اللي هيضغط. تمام. فموقع سكوكا بين لنا في الاول ان هو مدافع رائع من الطراز العالمي وواحد من احسن المدافعين في الدوريات الخمسة الكبرى، واحتمال يبقى احسن مدافع في الدوري الفرنسي كله على بعض. اف بي رف اللي انا بصيت عليه بين لنا ان هو طريقة لعبه في رأيي تناسب طريقة لعب ليفربول، ولكن انا من وجهة نظري حاسس ان انا عرفت اكون رأي مبدئي عن سفين بوتمان. بس هل انا اوافق مع نفسي ان انا اكون رأي شامل ونهائي عن سفين بوتمان باستخدام الارقام بس؟ ما ينفعش. انا شايف ان الارقام والاحصائيات حاجة بتساعدنا انها تكون لنا رأي، بس هي مش كل حاجة. ومش معناه ان انا هروح على يوتيوب واتفرج على سفين بوتمان سكيلز اند جولز في فيديوهات على يوتيوب. لو اتفرجت على كيبا على الفيديوهات دي هتحس ان هو ليفيا شين، فالفيديوهات بتاعت يوتيوب مش هتنفع برضه. بس عشان اكون رأي كامل عن سفين بوتمان هضطر ان انا اتفرج على ماتشات
سفين بوتمان بيلعب فيها وعدد ماتشات كبير. فطبعا مفيش حاجة مثالية. لو عايز تاخد فكرة عن كرة القدم في الدوريات غير الدوري اللي انت بتتفرج عليه، انا شايف ان الارقام هي الطريقة رقم 1. هل هي احسن حاجة في الدنيا؟ اكيد لا. بس الطريقة رقم 2 انك تقرا اخبار، تتفرج على فيديوهات، تتفرج على هايلايتس، تتفرج على ماتشات بقى لو عندك الوقت. بس مفيش حاجة زي الاحصائيات دي هتبين لك فريق او لعيب بيلعب ازاي قد ما الارقام دي هتبين. وانا شايف ان على مدار السنتين 3 اللي فاتوا مواقع زي FBref، اندرستات، والفكره العامه بتاعت ان الاحصائيات في كره القدم زادت بشكل خيالي، وتحليل كرة القدم تطور بشكل ساعدنا بشكل كبير جدا ان احنا نفهم الكرة احسن ونعرف نقيم الاداء بطريقة احسن من كده بكتير. اللي انا عايز اقوله في الفيديو كان ايه؟ الاحصائيات مهمة، تقدر تكون بيها رأي، بس مش هيبقى رأي كامل. بس هو ده احسن طريقة نقدر نقيم بيها اداء لعيب ما نعرفش عنه حاجة، او اداء فريق ما نعرفش عنه حاجة، لحد ما نقدر نتفرج على ماتشات الفريق او اللعيب ده بيلعب فيها. ومش هينفع ماتش واحد، هيبقى كذا ماتش. فاحسن طريقة بالنسبة لي هي انك تروح وتشوف ارقام بتقول ايه عن اللعيب ده. بس كده. هما بيقفلوا فيديوهات اليوتيوب ازاي؟ السلام عليكم، معاكم علي من المستقبل. بعد ما حاول يصور الفيديو 3 مرات وحاول يمنتج الفيديو 3 مرات، لو وصلت النقطة دي من الفيديو بعد إذنك عرفني إن الفيديو عجبك بإنك تدوس لايك وتدوس سبسكرايب، واديني في الكومنتات تحت آرائك عن الفيديو اللي أنا قلت صح، اللي موافق عليه أو مش موافق عليه. وهتلاقي في الديسكريبشن لينك التويتش بتاعي ولينكات السوشيال ميديا. شكرا، ميرسي، السلام عليكم، أشوفكم بعدين.